خير البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ اموركم بخير وعلى خير؟ كي دايرين نتوما والاهل ديالكم والابوات ديالكم وعماتكم وجداتكم وخالاتكم والعائلة كاملة ان شاء الله يا ربي، والوليدات كلشي بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا على خير وبخير الله يا ربي، ويجدكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن ما يرام. ايوا لاله بنت سيدي، غنشارك معاكم واحد الطاجين ما فيش اللحم، فيه واحد السدير. غنشاركو معكم بالخضره كامل داكشي اللي عندي. قلبت الثلاجة لقيت عندي كل حاجة منها شوية. غندير معكم طاجين كله خضاري، كله خضاري. داكشي اللي عندي في الثلاجة غنديرو ان شاء الله، بقى ما تقديتش. وغنشارك معكم هاد الطويجين. هاد الطويجين لاله عندي هنايا كيف كتشوفوا الخضرة كاملة، اكثر من 8 الخضرات. عندي شوية les choux بطبيعة الحال، وعندي جوج بطاطات حلوين، وعندي شفرجله وحده ها هي، جوج بصلات يدلي، عندي هنا الدنجالات جوج شويتهم في ديك المقله، وعندي هنا طريف ديال ديك القرعة الحمراء، وعندي جوج قرعات خضرين، وعندي جوج خيزوات، وبطاطا وحده باش ما تجيش ثقيلة، بطاطا وحده ديال ديك البطاطا العادية الحمراء، وعندي هنا مطيشه وحده، وعندي هنا تفاحة، وعندي شوية مطيشه cerise صغيرة ياكو، ونحتاج هنا قزبر ومعدنوس وشوية ديال الثومه، وعندي هنايا طريف ديال الصدر. هاد الصدر ديال داك الدجاج كيفاش تقول لي الطوسي، كنقول لكم انا ديما ما كنطيبش الصدوره. المهم هذا عندي لقيته في الفريغو. هاد الطريف غنديرو وغندير ليه بحال هكا وغنخليه لتحت باش يطلق لينا البنه. و déjà الخضرة راه لذيذة بلا ما نديرو هاد الطريف هذا، غير درتو هي اللي ما كلشي ما كياكلش هي الصدوره، غنديرو صافي، فهمتوني؟ وعلى بركة الله. ونحتاج الاقامة والزيت العود، هادشي اللي غنقول لكم. وبطبيعة الحال غنخليو هذاك الطريف تما. غادي نشدو هذيك البصله ديالنا، ونحتاج حقا شحال هادو 4 تميرات هما غنديرو مع الخضرة. اللي ما عمركم ما شفتوه تشوفوا معايا على بركة الله. بسم الله. غنشد هذيك البصله ندير لها بحال هكذا. المهم البصله ديما نديرها لتحت كيف كنقول لكم دائما، بصله باش ترفد لينا على الطويجين باش ما يتحرقش، ولا تحرقت تحرق البصله ماشي مشكل. كيف كنقول لكم دائما اللي ما عندهاش باش دير الغدا دير الغديوه بحال هكا. المهم الخضرة راه لذ من يكون. ملي كنديروا الخضرة في الطاجين وماشي l'essentiel تيكون اللحم، غير الخضرة بوحدها راه كتجي رائعة، كتجي لذ من يكون. ما نكثروش الاقامة بزاف، ديما كنقول لكم الاقامة ما خصهاش تكون كثيرة، ديما الاقامة شوية، راه اللذة في اليدين ماشي في الاقامة، غير صحية الاقامة بزاف، ديما شوية شوية راس المعلقة راس المعلقة. alors غنستف كلشي في دقه وحده. هاد الطريف ديال الدجاج ديالي داك السدير انا درتو غير يطلق البنه، وما déjà سميتها راه بنينه. الثومه ديالي غنديرها بحال هكا، فهمتوني؟ بحال هكا غنديرها عادي، ما كاين حتى شي اشكال، فهمتوني؟ وغنبدا نستف الخضرة ديالي. نستف الخضرة ديالي غندير les choux هكا، فهمتوني؟ كلشي الخضرة كتجي لذيذة، كلشي اي خضرة تختار لك على البال ديريها، فهمتوني؟ اي خضرة تختار لك على البال ديريها، كيجي الطاجين روعه. كتعرفوا شنو هي روعه؟ روعه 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 روعه. ايوا لاله بنت سيدي، غنديروا دوك البطيطات كلشي غنديرو في دقه وحده، وندير لي قامه من فوق وغنسد عليه طيب وصالينا. كي كنقول لكم الله يرحم مولاي ادريس. غادي ندير خيزو ديالي voilà بحال هكا، خيزو ديما كيكون الفوق، كنستف داكشي. راه الخضرة بوحدها عاطيه ديكور زوين، ما نحتاجش نقول لكم، فهمتوني؟ نستف كلشي هو هذاك. نستف القرعة بحال هكا كيجي الطاجين واعر. بصله درناهم لتحت ومطيشه هي اللي بحال هما اللي غيمرقوا لينا ديك هذاك، غيرووا لينا الرواق. وما نديروش الماء بزاف، دائما الطاجين ما خصوش الماء بزاف وتنقصوا عليه العافية. هذا هو l'essentiel. غادي ندير ديك ديالي هذه بطاطا حلوة يدلي، الطاجين غيجي impeccable. ماشي تيكون عندنا اللحم عاد غنطيبو، لا اللحم تتكون خضرة زوينة وكيجي الطاجين روعه. قرعه الحمراء بطبيعة الحال ياكو. هاد الدنجال غنديرو هكا، شفتو غنزوقو بحال هكا مشوي مع شوية كيكة الملح، كيجي الطاجين خطير. هذا اختيار ديالي، الطاجين نقولوا ديال 7 الخضاري، هذا اكثر من 7 الخضاري. ديروا الخضرة اللي بغيتو، فهمتوني؟ الخضرة اللي بغيتو. وغنسد عليه. وهنا عندي الشفرجه ديالي بطبيعة الحال غندير ليه بحال هكا باش نزوقوا داك الشفرجه ديالنا، نديرو ليه بحال هكا باش كيعطي الديكور زوين. شتي غادي تجي البنات، ثقوا بيا غيجي الطاجين وعار من اللحم. ولكن اللي راجلها مهاوش اختي راه خصها دير ليه اللحم بحال راجلي انا دركا ما يبغيش الطاجين بلا لحم، ولكن ملي كنديرو هكا زوين ولذيذ كيعجبو الحال، كيقول لك تبارك الله عليك، فهمتيني؟ ولكن ضروري ديروا هاد الطاجين وتصدقوني كيفاش غادي يجيكم الهبال، غيجي الهبال الهبال. غير ما ديروش الماء بزاف وصافي. voilà غنشدو ديك الميطيشه الصغيرة غنديرو لها بحال هكا. هذا ماشي طاجين واعر، طاجين ديال التسطير. شوفوا كيفاش جا الطاجين، جا مزيون وجا رائع واروع من رائع. وغندير هذوك التفاحات من الفوق، هذوك التفاحات غيرافقوا هذوك الشفرجلات، فهمتوني؟ هاد الطاجين ديروا ليه بحال هكا وتخليوه. كيفاش جا الهبال impeccable. وهاد التميرات غندير لهم بحال السخينه، تميره هنا وتميره هنا. هاد الشفرجل وهاد التميرات هما اللي يعطونا الحلاوة ديال هاد الطاجين، ماشي حلو لذيذ، كتعطينا مذاق في الطاجين الهبال، فهمتوني؟ تفاحة رافقت الشفرجل، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين. غادي ندير بحال هكا، والاقامة غنديرها في الزلافه، وغندير كلشي في دقه واحدة. غادي يجي طاجين ما نقولش ليكم، ثقوا بيا. شوفوا غير ال décoration ديالو كيفاش دايرة. انا غنجيب لكم شي حاجة اللي عمركم ما درتوها نديرها لكم، وداكشي على قد الحال، داكشي زعما ماشي غالي وداكشي اقتصادي. الخضرة اللي عندي درتها وهادشي اللي كاين. voilà غنشارك معكم دابا الاقامة شحال اشنو. ما غندير زليفه، فهمتوني؟ وغندير شوية ديال الملح. الملح ديما نديرو بيديكم، شوية الملح ماشي بزاف، قياس في دقه واحدة. المبتدئات راس المعلقة ديال الخرقوم، ماشي شي دنيا، حيت هذا الا درتيه بزاف اول حاجة تيصبغ في اليدين، ولا عندنا كل الطاجين يصبغوا لينا يدينا، راه ما طاجين ما مريقه ما والو. دائما اي حاجة في قياسه. راس المعلقة ديال الخرقوم وراس المعلقة ديال الفلفله حمراء، وعندي هنايا راس المعلقة ديال الاقامة ديال الدجاج، voilà. وعندي هنايا شوية كيك ديال هذيك ضامه باش تطلق لينا اللذة شوية. انا ما كنديرهاش على حساب الطونسيون، ولكن دابا غنديرها باش يجيني الطاجين ديالي روعه. ثقوا بيا البنات، ديروا الطاجين وتفكروني. وغندير راس المعلقة ديال الهريسه، هذه تعطينا شوية ديال بحال التشيشات في هذا ك décoration، وشوية ديال السكينجبير. نسيت يا اختي السكينجبير، شوية سكينجبير، شوية ماشي بزاف. عينيك الخضرة بوحدها غتطلق واحد اللذة ما نقولش لكم. وغندير الزيت ديالي، voilà. غندير تقريبا هنا شي نص كاس تاع الزيت. فهمتوني؟ ضروري خاص الطاجين يطيب بالزيت، وحتى يطيب يقرب يطيب ويسالي غنزيد واحد شي 4 المعالق ديال الزيت العود باش كيجينا الطاجين ديالنا روعه، كيجينا الهبال. وهنا غندير شوية كيكة الماء، فهمتوني؟ وغنخلط هذا الخليط كامل وغنديرو فوق من الطاجين. صافي ما غنبقاش نتصور معكم، هذا هو الكماله. وغندير شوية ديال هذه فلفله بودره اللي كاين، لا ماشي بودره، هذيك الزيتون، هذيك الثومه شوية بودره، شوية ماشي شي دنيا، شوية، حيت الثومه راه مزيانه، لا ما نفعت ما تضر. فهمتوني البنات؟ ايوا هادشي اللي كاين احبابي. ها الطاجين ديالي، شوف ال décoration غنصورو دابا هكا خضر، ومن بعد نصورو من يطيب. انا غنزيد شوية زيت العود باش كتشوفوا، غنزيد شوية زيت العود دابا حيتاش ما درتش الزيت العود الكافيه باش كيجينا داك سميتو ما تجيش الزيت طايبه. شفتوا؟ والطاجين ديالي ما نقولش لكم، صدقوني البنات ديروه وما غتندموش عليه. جميع الخضار اللي عندكم، الا ما عندكم ما يداروا ما كانش خضار ديروا بحال هاد الطاجين هذا، فيه عشا وغدا. شوفوا الطاجين تبارك الله جا ما نقولش لكم، وكمية كبيرة. التفاح عطا حقه، الشفرجل عطا حقه، التمر عطا حقه، الدنجال المشوي عطا حقه، كلشي عطا حقه، الخضرة وجات لذيذة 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 لذيذة. ايوا هادشي اللي كاين. يلا من بعد نرجع لكم في الاخير ان شاء الله باذن الله. شوفوا الطاجين ديالي كيف جاي البنات، لهبال لهبال، عرفتي لد ما يكون. دابا كلشي طاب، فهمتوني؟ كلشي دابا طاب، شي فيحات خضيره قلت لكم غنسد عليه حتى يطيب ساعة، الله ما كاملة الساعة، ونقص عليه البوطه وخليته كيطيب. دابا غنشد الماء من هنا ونسقي من الفوق وغيتعطش، وغنزيد شوية زيت العود. الله يرحم مولاي ادريس. انا رجعت معكم، voilà الطاجين ديالي تبارك الله طيب معلك، ما عندي ما نقول، طيب لذيذ وزوين. دقه وحده درت لي كلشي درتو قدامكم، دقه وحده سديت عليه تطاب من المرة، تقلى واحد شوية. شوفوا ما كاين لا روا لا والو، كاين شوية ديال الروا وشوية ديال الزيت. وهذا هو الطاجين ديالنا ديال 8 الخضاري، 9 الخضاري، حتى البصله كنحسبوها خضرة. المهم فيه القرعة الخضراء الحمراء، الدنجال، التفاح، فيه كلشي اقتصادي وزويون. داكشي اللي عندي في الخضرة في الثلاجة درتو، وهذا الشيء اللي كاين. بغينا نشاركو معكم قليل ولا كثير، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وتبارك الله عليكم، كنبوسكم بزاف. الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. باي باي عليكم، الى اللقاء. وجربوه، ديروه، جربوه وتقويوا شوفوا واش غديروا، غادي تلقاو كل شيء. هذا طاجين حسن من 1000 مرة على اللحم وعلى الدجاج، معلك وجا زوين وجا شارب، الخضرة ديالو هي اللي رواتو، وما نديروش الماء ونقصوا العافية ال maximum، ويجي الطاجين ما عندي ما نقول. يلا تبارك الله عليكم، باي باي عليكم.